السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمناو تكونوا بخير وعلى خير، ونتمناو من كلشي يكون مزيان وفرحان. خوتي العزاز، كما العاده كنا خدامين ما بينا ما علينا الحلقه كما العاده. كلشي تفاجئ البارح بداك لا فيديو اللي دار السيد على المسجد اللي في سيدي عدي، وحقيقه الزراوط وحقيقه يعني المضاربه اللي وقعات والمناوشات اللي وقعات بيناتهم. ولكن داكشي يعني داكشي اللي كيتصور راه غير، والكلام اللي كيكون في الواقع راه غير اخوتي العزاز. المهم كنرحبوا بخوتنا العزاز والمشاهدين ديالنا في هذا الفيديو هذا، وكنشكروا كاع الجاليه خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. وكما العاده القناه ديالنا ديال عدوك وف راه كتواكب معكم جميع القضايا اللي كتخص الراي العام اخوتي العزاز. وجينا انا ونخليو ليه بعدا الكلمه وتما غادي نرجع معكم. خوتي العزاز، السلام عليكم. كلشي مزيان وفرحان. كنتمنى خوتي هذا العام هذا يدوز بخير وعلى خير على المغاربه كاملين، وهذا العيد ان شاء الله جاي وغادي تحيد علينا خوتي هذه الغمه هذه اللي كدوز علينا، وهاد المشاكل هذه كامله ان شاء الله غادي تحيد ان شاء الله. وديما خوتي تنقولوا عاش الملك، والله يدخل هذا العيد هذا على الاسره العلويه، وعاش الملك بخير وعلى خير. هذا الكارثه خوتي ديال البارحه خوتي راه ما كتمثلناش اخوتي العمل الخيري اخوتي والاحسان. هاد الناس اخوتي اللي مشاو اخوتي صوروا اخوتي الجمع. اولا اخوتي هاد الناس اخوتي راه تيديروا الخير، وترى راه حنا هاد الخير اخوتي اللي تيجروا في العمل الخيري وتيديروا الخير. حنا كنتمنوا كما تيقولوا كنتمنوا هاد العمل ديالهم، والله يزيدهم اخوتي في هاد العمل. ولكن اخوتي ماشي بالطريقه هذه. مشاو هجموا اخوتي على الجماع، وبينوا اخوتي شي بلايص اخوتي. دوك البلايص اخوتي اللي بينوا فيهم كيقولوا لك البر لا اساس له اخوتي من الصحه. وهاد الناس اخوتي هاد الطريقه دابا اخوتي اللي وحنا كنتمنوا المجهودات ديال هاد الناس هادو، ولكن الطريقه باش دخلوا داك الجماع والهجوم على داك الجماع، انا هذا كنسمي هذا هجوم. وما من حق حتى شي واحد يهجم على بيت الله. اشنو كيتسمى هذا؟ الا كان بنادم كيجري بنادم في العمل الخيري، وكان بنادم تيدير بنادم العمل الخيري، انا كنسمي هذا هجوم على بيت الله. هذا الشيء راه خصو الحد، وخص الناس هادو خصهم الحد. ماشي حنا تنشوفوا بيت الله هذا راه هجوم على الفقيه، وراه تهدد فيها حتى الفقيه، وتضرب فيها الباب ديال الجامع، هادو ما كيمثلوش هادو العمل الخيري. هذا ماشي بقاش هذا عمل خيري، هذه فوضى، هذا تهديد، هذا ما تيتمثلش. كانوا هاد الناس هادو عندهم واحد الصوره عاليه عند الناس، عند المغاربه خارج الوطن وداخل الوطن. دابا القيمه دابا طاحت، الناس كتهجم على بيت الله. ونزيدكم اخوتي قالوا البارح بان الدراري ديالنا ديال سيدي عدي راه هجموا عليهم. حتى واحد ما هجم شي زواطه، حتى واحد ما هجم، ما كاينه بلطاجيه لا والو. شوفوا الصوره ديال السيد، خمشه ما تقالش فيه. لو كانت البلطاجيه، لو كان بنادم تخسر في وجهه. ولكن هادشي اخوتي، هادشي راه كلشي هادشي غير باش يطيحوا قناه محبوبه تيفي. وقناه محبوبه تيفي ديما راها الفوق، وديما في العمل الخيري ديالها، وديما راها غاديه. قال الخضار اخوتي العزاز السيد اللي مشى صور البارح، انا كنت من المتابعين ديالو، من المعجبين به بزاف. يعني راه كان دار اعمال خيريه بزاف، وكنت كنتفرج فيه وفرح بزاف ديال الناس. ولكن دابا اللي بدا كيتبين ليا مؤخرا ان هذا السيد هذا يعني ما جاش باش يفضح الفساد والمفسدين كما كيقول، ولكن جا باش يجمع المحسن والمحسنين والمحسنات، ويجمع المحسنين الجاليه، ويعني باش يبقى هو الطوب يعني اللي يبقى في هذا المغرب هذا، وما بقى حد يدير الخير، وما بقى حد يثيق في حد. اللي كتقول العمل الخيري كتخصو رخصه، انا كنقول باللي انت راه خاصك الرخصه مادام هجمتي على الجامع، وهجمتي مثلا على الفقيه، وطلبتي شي امور كاع خايبه من الفقيه انه يديرهم مثلا كشهاده الزور ولا شي حوايج. هذا الشيء راه ماشي هو هذاك. ويعني الفقيه راه خصنا نوقروه، راه بحال امير المؤمنين. يعني الفقيه راه هو الصوره ديال البلاد، يعني راه حامل في الصدر ديالو كتاب الله. ايوا راه خصنا نوقروه، وخصنا نعطيوه المكانه اللي كيستحق. ماشي نبداو نكرفصوه، والفقيه مسكين راه غير درويش وخدام على عائله، وجيتي باش تشوه له الصوره ديالو بديك الطريقه. هذا الشيء راه ما عجبناش، وداك الشيء علاش كنرد الفعل ديالنا بحال هكا، وكنقول له بلي راك دابا بهذا الشيء اللي درتي راك طعنتي في المخزن وطعنتي في المقدم. راه مزيان كاع ملي الناس الدوار داروا معاك المزيان، ولكن راه كانوا غادي يخدموا معاك خدمه اخرى. ولكن هذا الشيء حنا راه ما بغيناش، وخفنا غير لا توقع شي فاجعه ولا شي كارثه للقدام. لحقاش هذا الشيء راه ما بقاش كيبشر بالخير، وهذا الشيء راه ما توصل شي امور اللي لا تحمد عقباها.
المهم حنا راه كندقوا ناقوس الخطر وكنطلبوا من الدرك الملكي انه يدير خدمته. عرفت واحد القضيه بلا اذن، فبالله عليكم اخوتي قولوا لي واحد القضيه، كاين شي عمل واش كاين شي واحد اخوتي تيصور هاد الناس هادو اخوتي راه تحداو الدرك الملكي، تحداو المقدم، تحداو السلطه، وفي المهدر تيقول لك راه القضاء ديالنا نازيه. هاد السياسه هادي بالعربيه والله يا اخوتي لا عاقوا بها الناس. صافي بركه بركه بنادم تفرش تورق صافي بركه، بنادم تيقلب على الفوضى بنادم علاش يقلب وبركه الفوضى بنادم علاش يقلب. واش الدور اللي غيدوروا الدرك الملكي والمقدمين ولاو هاد الناس هادو كيديروه كيتهجموا على الجامع، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تهجموا على الجامع بلا خبر الدرك الملكي. فين هو الاذن من الدرك الملكي باش نمشي لذاك الجامع ندقوا عليه؟ هاد الناس هادو كيهضروا على النزاهه وتيهضروا على النزاهه ديال منهم بانهم كيديروا اعمال قانونيه. فين هي الرخصه من الدرك الملكي؟ فين الاستشاره ديال المقدم؟ فين الاستشاره ديال الفقيه اللي عنده واحد المثل عالي وراه اخوتي اتطلبات الرشوه من عند الفقيه يشدها باش يقول، ولكن كنحيي ذاك الفقيه وتنحييه، وراه كاين شاهد اللي مستطاع يبان فيديو بان دوك الناس طلبوا من ذاك الشاهد يتوصلوا مع الفقيه، وتنحيي ذاك الفقيه على الشهاده ديالو. وهكذا الفقهاء ديالنا وديما الدين الاسلامي ديالنا وكنحييه. ودوك الناس كنقول لكم راه تفرشتوا بركه من الفوضى وبركه راه ما عندكم ما تلحسوا في اللي قسم الله ما بقى لكم ما تلحسوا. هذا من جهه بغينا نقول لكم بان هذه القضيه ديال المسجد يعني راه داكشي اللي صور لكم الناس اللي صوروا داكشي اللي قالوا ماشي هو اللي كان في الواقع، حيت في الواقع راه جاو عندهم الناس ديال الدوار وفي الواقع بداو كيبوسوا الريوس وبداو كيبوسوا الريوس وبداو تيحزروا، وعاوتاني في الفيديو تيقولوا باللي راه حنا ابطال ودرنا وفعلنا. حنا المهم ما كنجيو لا على هذا لا على هذا، حنا كنجيو في الواقع والحاجه اللي خصها دار. وعرفتي باللي الناس ديال قناه محبوبه كانوا يعني كيديروا عرس البارح وكانوا محتفلين، وجيتي باش تنكد عليهم هذا العرس هذا وهذه المناسبه ديالهم، على ان الله فوق كلشي والله راه غادي يبين الحق والقانون راه كياخذ المجرى ديالو. اي واحد دار شي ذنب راه غادي يستاهل العقوبه ديالو. وهذا من جهه فيما يخص هذه القضيه. مادام درنا هذا الفيديو غادي نهضروا على السيد اللي يعني على الحاس الكابا اللي هضرنا عليه في الفيديو الفايت اللي كان مع هذا السيد هذا اللي صورته هو ومراته، اللي بدا كيسعى بهم واللي بدا كيخرج لينا بشي كومونتيرات خايبين. يعني صحابو راه ما عقناش به، راه هو عارف وحنا عارفين بلي ديك السيده اللي تزوج بها وعارفين شنو دايره فيه وبلي كتقودو كيما بغات وبلي كتسيرو كيما بغات. هو راه كان ظريف وكان ولد الناس كنا كنعرفوه، ولكن اللي جاب ديك السيده سنان البغل راه الطعام ديال امي حليمه راه دابا يوقف لها في الركابي. راه هاد الناس هادو يعني راه داروا فيهم خير. الصفه ديال الخضار غادي يهضر على ان راه خو رشيد خرج هو بواحد التصريح غادي نخليه. فيما يخص القضيه ديال هذا من الجهه ديال هاد الفضاويين وهاد الفضاويين وهادو التخربيق هذا القضاء واخد المجرى ديالو ما المهم القضيه ديالو خليها. فيما يخص القضيه ديال حصل الكابا ديال خو حفصه، راه تنقول لك انا مباشره وراه الدراري ولاد البلاد كيعرفوني ملي تيطلع لي، راه تنقول لك مباشره، راه طلعتي لي الدوغري الراس، راه تنقولها لك. هادوك لي كومونتير رانا عايق بيك، وديك لي كومونتير والله حتى نطليهم لك، انا كنقول لك انت نيت مباشره حيت ديك لي كومونتير اللي تدير راه الناس ولات سيدي عدي تيعرفونا، ما كنحسو كابا ما شفاره. كنوجه تحيه كبيره لخوك. لو كان كنتي انت على حق ما يخرجش خوك، هذا خوك ولداتو لك امك، ما يخرجش خوك. الخوك مسكين اللي تيعقل على الخير، اللي تاك تصريح بان قال لك قناه محبوبه ما دارت خويا غير الخير. خوك دريس كنوجه له تحيه كبيره اللي تيعقل على الخير. اما انت كتبقى حاصل كابا وما عندك ما تصور، والبراني غيمشي بحاله، وداك البراني مع من كتصور ما عنده ما يصور، وغيبقاو لك ولاد البلاد. وإلا دار فيك ولاد شي خير راك عارفو، ودار فيك البراني الخير راك عارفو. وما خوك دريس كنوجه له تحيه على التصريحات اللي قال راه كلشي شافهم، على التصريحات كنوجه تحيه كبيره لخويا دريس، وتحياتي لخويا دريس وهاكا يكونوا رجال سيدي عدي، وتحيه خاصه لك اخويا دريس على التصريحات ديالك. والسلام عليكم اخوتي المشاهدين، في شي حاجه جديده ان شاء الله راح نتواكبوا اخوتي كلشي، وكنوصلكم الحقيقه باش ما يتابعوا اخوتي القناه ديالنا. راه ما كاين غير الحقيقه اخوتي، والله اخوتي الا كنواكبوا معكم الحقائق باش شي واحد ما يوصلكمش حاجه خايبه. والسلام عليكم.
عليكم. نشكروا الناس بزاف اللي كيخليو لنا كومونتيرات زوينين، وكذلك الناس اللي كيخليو لنا كومونتيرات خايبين حتى هما كنشكروهم بزاف. حنا راه كنتقبلوا النقد، ولكن النقد الا كان بناء يعني كنحاولوا نخدموا على لي كومونتير ديالكم، وكنحاولوا نوصلوا لكم يعني المعلومه كما هي، وكنحاولوا يعني حتى حنا نحسنوا من القناه ديالنا. راه مازال قناه مبتدئه، وكنتمناو تقبلوا علينا بهذا الشيء اللي كنقدموا لكم، وتكونوا سند لينا، ويعني ونديروا شي حاجه اللي غادي تعجبكم من القدام. وبهذا الشيء كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تفعلوا زر الجرس، ديروا لنا شي ابوني كما العاده، كومونتيرات زوينين، وحنا راه معكم ديما. الناس اللي ولا لا بدا منهم تحيه، وباي باي عليكم.